أفلح من صلى على محمد وآل محمد. هلا حبايب، شلونكم؟ إن شاء الله تكونون بخير. اليوم عندنا طبخ برياني وحبيت أشوفكم هاي المشتريات. رحنا للسوق واشترينا مشتريات القيمة والبرياني، وجبنا حبية حتى نسوي هريسة. يعني احنا رايحين السوق، رايحين اشتريناهن كلهن سوا. واليوم راح اسوي برياني، وخليكم ويانا حبايب، وخلينا نشوف الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. خلونا لايك واشتركوا بالقناة حتى انزل لكم باقي الطبخات اللي اسويها. راح اقول لكم المقادير ويا كل طبخة راح نسويها. لا، بدون هلا وهلا، حرام مالي ما. يلا، وين خلينا بجيته؟ هاي البوتيته قشرناها ونقعناها، حتى يجي سراها نقليها. وهنا الجزر هم نقعناه حتى لا يسود. صلى على محمد وآل محمد. شعرية حتى لا تكون جايبة لك نفس كل مرة نفس الطريقة. هاي اللحمة من السنسكة قطعناها هيك ناعم. مثل ما خلاص كل ما الحسين اسوي. نقلي البتيتة، نفتحها نديرن. يلا. بعد يجيب. نقلي البتيتة نحضرها. اللهم صل على محمد وآل محمد. البوتيتة نقليها. طبعا بارك الله بالبنات، ان شاء الله يعطيهم مرادهم مأجورات. تقريبا حضرنا كل تحضيرات البرياني، حمسنا الشعرية بدون زيت وقلينا البوتيتة، والبزالية هي جاهزة. وهنا عندنا اللحم راح يفور ان شاء الله بال5 بال6 راح نسوي نطبق التمه. اللهم صل على محمد وآل محمد. 4 حفنات ويخلي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الطمراد أمة محمد، كل طالب حاجة، صحة وعافية للجميع، نجاح للجميع، تحقيق الأمان بجاه محمد وآل بيت محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. كافكا. هي 10، وذاك الجدر بنخلي له 10. حنخلي هاي النجانة، هاي الجدرية، هاي نص القونية راح نخليه بهذا الماي ونخلي له حشوة. والوجبة الثانية هم راح نخلي ذاك. نخلي ذولا. محمد وآل محمد. هاي دارسين. صلى على محمد وآل محمد. خالتي يديك العافية إن شاء الله، كل سنة تجي. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. خلينا اللحم والتمن والجزر. يلا. قبغو بالصفرة. هسه اشوفه. خلي له بهارات. اي بيدك احسن. مشي مشي على الكل. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذول الاول نسينا نخلي له بهارات، خلينا ليه فوق. هسه هذا طبقة وطبقة خلي بهارات. اللهم صل على محمد مراد أمة محمد. مزيد خلي بهارات. اللهم صل على محمد وآل محمد. بعد. هاي الوجبة الثانية. أول وجبة سوت لنا هاي جدرية ونص من هاي الجدر، وهسه هاي الوجبة الثانية كملنا هذا الجدر ترسناه، وهاي جدرية ما شاء الله. هاي قونية تمن و20 كيلو شعرية، 10 كيلوات جزر، و3 كيلوات كشمش. إذا نسيت شي قلت بكيفكم ايش قد ما تخلوه زايد. احنا خلينا 80 كيلو بزالية، 10 كيلوات. إيه ما ذكرت بزالية. هذا الكمية هسه راح احملها دهن. كل سنة بالخير والسلامة. تسووا معجورة خالتي معجورة، يا هم بي المشكلة. كلهن جهزت. شنو رأيك خالتي بالطبخ؟ الله يسلمك بالصحة والعافية. هذا هم كمل بس ندهنه. نعم. طبخنا وكملنا وخلينا الدهن على النار، جابوا لنا احلى ريوق. عاشت ايدكم. اكلة الجيمر كله عمي. والله البنت اختك حبيبتي. جايبين لي اياه. انا طابخه، انا وبنت خالتي تعبانات وطابخات. عافيه عافيه عافيه. اي والله ما كيرة خوخه. ما اسمح لكم خالتي. لا يعني كنا نطبخ وقدرينا وجايبين. هاي عركات ما بعد شو اسمه ما بعد. الوسطاني يقعد بالزاوية على قول السرة. وسطاني. يلا حبايب انتم في امان الله وحفظه، مع السلامة. اذا احكي راح ياكلون الريوق وما يبقون يا معودين. يلا قلبي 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 حتى بهارات ما. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثم نفري ويخبل. هذا أول جدر كمان. حبة حبة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي أول جدر. يعطيك العافية.